رجعنا لكم مرة تانية مشاهدينا، ولا زلنا معاكم. هننتقل لمحطة أخرى من برنامج نورت مصر، ولكن محطتنا المرة دي هتكون محطة خاصة بالعلم. هنتكلم على علم الطب في حضارتنا المصرية القديمة، ويمكن هذا العلم تحديدا بدأ في القرن الثالث والثلاثين، حتى بدأ غزو الفرس لمصر، ولكن بتقنيات وبأشكال مختلفة، عن طريق أحيانا الطب السحر والشعوذة، عن طريق تركيب الأدوية بطرق مختلفة. لكن هنتكلم على بدايته، هنتكلم أيضا على إمتى ظهر في مصر القديمة، هنتكلم كمان على التركيبات الدوائية، وهنتكلم على ما نص عليه الدستور فيما يخص علم الطب من خلال ضيفتي اللي مشرفاني النهارده الباحثة الأثرية أميرة محمد السيد. أهلا بيكي يا أميرة. أهلا بحضرتك. أهلا بيكي. أهلا بحضرتك. أميرة، في البداية نرجع نتكلم على بداية وجود علم الطب تحديدا عند المصري القديم، وازاي تعرف على هذا العلم. هو في البداية خالص الإنسان المصري القديم كان عايش وكأنه حيوان عايش في غابة بالظبط، بيدور على الأكل بتاعه، على الشرب، وعلى مأوى ليه، سواء كان في الكهوف أو في الأشجار وهكذا. نعم. وبيصنع من المواد البسيطة جدا اللي موجودة قدامه أدوات بتساعده على إنه يكمل حياته أو تساعده على حياته عامة. زي مثلا الأحجار كان بيصنع منها أدوات للصيد وأدوات لجمع الثمار وهكذا. واحدة واحدة بدأ يطور أدواته لحد ما اكتشف النار، واكتشافه للنار كانت نقلة حضارية مهمة جدا في حياة المصري القديم. بعد ما اكتشف النار قدر ان هو يعرف حاجات كتير عن الطب. يعني مثلا التطور الحضاري اللي كان بيحصل له، مثلا وهو بيعمل حاجة معينة بالنار يحصل له أي مرض أو كده، فكان بيكتشف حاجات كتير عن الطب. واحدة واحدة بدأ يطور من نفسه. بدأ الطب يتطور في عصر بداية الأسرات. يعني عندنا مثلا عصر الأسرة الأولى، الملك جير كان معروف عنه ان هو كان مهتم جدا بعلم الطب. والملك دين اللي كان ظهر في عهده أول كتاب بيتكلم عن الطب في مصر القديمة. تقصدي ان هو لما كان في البدايات كان العصر الحجري في البداية كان بينتقل من مكان لمكان بحثا عن الأكل وعن الملبس، عن المسكن، لكن كان بيمر بالعديد من الصدمات، يعني انتقاله من مكان لمكان. هنا كان بيبحث في علم الطب عشان يعالج كل هذه الصدمات. يعني مثلا لو اتكلمنا عن انه ممكن يحصل له صدمات في العظام، في ايده، هل كان بيبتدي يبحث عن اللي كان بيحصل ده كان بيخليه يتعرض لصدمات كتير او حاجات كتير تخليه يدور على الشفاء بأي طريقة. ما هو أي بني آدم لما بيجيله مرض بيخليه يتعب ويحس بألم، فبيدور على الشفاء بأي طريقة حتى لو كانت المواد اللي موجودة قدامه بسيطة. امتى بقى في او اصبح في اماكن متخصصه لتعليم الطب منذ بدايه الحضاره او العصر القديم؟ امتى بدات بقى نهتم بهذا العلم ويدرس في اماكن متخصصه خاصه بالطب؟ هو ما كانش في مدارس مخصصة للطب نفسه، لكن كان في المعابد أو بيوت الحياة اللي كانت بيدرس فيها جميع العلوم اللي موجودة في مصر القديمة، زي علم السحر، زي علم الهندسة وهكذا. الطب كان زيه زي أي علم موجود في مصر القديمة، كان ليه قسم خاص جوه المعابد دي. طيب المعابد دي كانت بتبقى موجودة فين؟ موجودة في الأماكن اللي هي المهمة أو الكبيرة أو اللي هي العواصم، زي هليوبلس وزي أبيدوس وزي سايس وهكذا. يعني هل كان مفهوم المرض عند المصري القديم كان بيختلف؟ يعني قلتي ان هو كان بيحصل له صدمات بحثا عن المسكن، عن المأكل، لكن اكيد المفهوم الخاص بالطب كان مختلف عند المصري القديم. ايه مفهومه عن الطب وابتدى يبحث عنه من امتى تحديدا؟ وامتى بدأت اول مدرسة خاصة بالطب وتعليم الطب؟ وهل في كل الفئات اللي ممكن تلجأ لتعليم الطب، ولا في فئات معينة؟ لا، هو تعليم الطب في المدارس الطبية أو في المعابد كان مش حاجة هباء كده، لا ده كانوا بيختاروا كل حاجة بدقة. حتى الأطباء أو المعلمين اللي هيعلموا الطلاب دول كانوا بيختاروهم بدقة، مش أي حد ينفع يبقى طبيب. حتى الطلاب كمان ما كانش ينفع أي حد يدرس طب في مصر القديمة. كانت المدارس ولا كان في المعابد في البداية؟ لا، في المعابد. في قسم خاص بالطب. ما كانش اي حد ينفع يدرس طب. يعني مثلا كان من الشروط اللي لازم تبقى متوافقه مع الطالب ده انه يكون من عليه القوم او من الطبقات العاليه في المجتمع. تقصدي ان هو كان من العائلات الغنيه في الوقت؟ أيوة. ده شرط من الشروط اللي لازم تكون موجوده في الطالب اللي هيدرس الطب. تالت حاجه، هم بيوفروا له كل الادوات اللي ممكن تساعده على انه يكمل دراسه الطب ده، لان هو دراسته بتبقى عملي اكتر ما هي نظري.
القائمين بالعمليه التعليميه مين اللي كان بيعلمهم الطب وكان بيدرس لهم؟ الاطباء الكبار طبعا، لكن كان في اطباء كبار بيعلموهم الطب، وكان في اللي هم الاطباء اللي بيبقوا متعلمين الطب ده كان بياخدوهم مهنه كده على ايادي ابائهم، كانوا بياخدوا بيكملوا دوراتهم التعليميه او بياخدوا تدريباتهم في المعابد دي. طيب ازاي بقى وصلوا ان هم يعني مفهوم المرض عندهم حصل ازاي او تشخيصه؟ يعني هم يشخصوا ده ازاي، بدأ ازاي؟ هو مفهوم المرض عند المصري القديم مش زي ما احنا فاهمينه دلوقتي، هو كان فاهم ان المرض ده بيبقى عقاب من الآلهة لشخص مثلا ارتكب ذنب معين او عمل حاجة مش كويسة، فالإله بيعاقبه بحاجة معينة او بمرض معين. زي مثلا الإلهة سخمت اللي كان معروف عنها انها بتنشر الأمراض، وزي الإله بتاح اللي كان بيعاقب اي حد ممكن يشهد زور على حد تاني بانه يبص مرض معين في جسمه. وكان في كمان دي يعني كانوا ساعتها في الوقت ده بيكون في احساس ان انا جاي لي المرض ده عشان انا عملت ذنب معين، فده عقاب من الالهه. هم كانوا معتقدين لكن كده. وكانوا بيبحثوا عن العلاج عشان ده العقاب اللي جالهم من الاله، عشان هم ما رضوش امراض الاله معينه كانوا بيقولوا ان هي جايه من الالهه، لان ما كانوش بيلاقوا لها تفسير معين او تفسير واضح. كانت ايه الامراض الاكثر انتشارا في الوقت يعني ده؟ الاكثر انتشارا كان منتشر امراض كتير جدا، مش مرض لا امراض كتير جدا. يعني مثلا احنا نرجع لموضوعنا ان هم ازاي بيشخصوا المرض ده. بيشخصوا المرض عن طريق 4 حاجات. يعني اول حاجه ان الطبيب بيحسس على موضع الالم، مثلا لو حد متجرح في راسه فبيحسس على موضع الالم، لو لقى فيه ورم بارز او كده فبيقدر يشخص حاله المريض اللي قدامه. تاني حاجه انه زي بيعملوا كده حركات بدنيه بيطلبها منه، انه مثلا عنده خلع في فقرات الرقبه، بيطلب منه انه يبص ناحيه كتفه وناحيه صدره، ومن خلال رد فعل المريض ده بيقدر يوصل ان هو الشخص اللي عنده زي موضوع تطور كعلاج طبيعي، لكن هو بيعمل له يعني حاجات رياضيه بسيطه. أيوة. ان هي بتعالج لو في كسور او في امراض تم تشخيصها، لكن ما كانش في حد متخصص بيشخص المرض ده ويقول هو بيعاني. كان في اطباء مخصصه لحاجات معينه. يعني مثلا عندنا الاله الملك حسيرع. حسيرع كان طبيب اسنان. نعم. وهكذا كان في اطباء مخصصه لحاجات معينه. زي مين؟ يعني انت اتكلمتي على طب الاسنان، ده كان من الطب المنتشر في اي من العصور ولا في كل العصور؟ كان منتشر في كل العصور. في كل العصور. هي الامراض كلها كانت منتشره. طيب في طب تاني بعد التعليم في المعابد والاماكن المتخصصه لتعليم الطب انتشر تاني؟ يعني العظام مثلا، ايه اللي كانوا اكثر بيعاني منه فاهتموا بتعليمه في الطب، ولا كل التخصصات؟ يعني عندنا مثلا احنا لقينا في بردية ادوين سميث، دي كانت مخصصة بالاصابات او الجروح، لان المؤلف بتاعها كان شغال اصلا في منطقة الهرم، فكان بيتعرض لاصابات كتير جدا هو واصحابه، فمن خلال تعرضه للاصابات دي كسب خبرة ان هو يقدر يعالج الاصابات دي كلها. نعم. فعمل لنا بردية كاملة بتتكلم عن الاصابات في مصر القديمة، من اول بقى الجسم لحد اخره، يعني من اول الجمجمه للراس للانف للاذن، حتى عظمه الترقوه والكتف، كل حاجه موجوده في الجسم. اي اصابه ممكن تحصل في الجسم هتلاقي علاجها في البرديه دي. نعم. يمكن زي ما قلنا او نوهتي ان البرديات الطبيه تحديدا تعتبر اهم الوسائل واحدى الوسائل المهمه جدا اللي من خلالها بيلقى الضوء على الطب في العصور القديمه. اهم هذه البرديات ولا هي برديه واحده بتنشر المعاني الخاصه بالطب او انواعه او اهتماماته او في كل العصور؟ احنا عندنا حوالي اكتر من 16 برديه. نعم. في كل العصور ده لحد دلوقتي. في برديه اسمائها ايه، محتواها ايه؟ برديه ادوين سميث، وبرديه ايبرس، وبرديه شستر بيتي، وبرديه برلين، وبرديات كتير جدا موجوده. كلميني على اكثر من برديه وعن محتواها الخاص بيها. يعني برديه ادوين سميث مثلا اللي انا قلت لك بتتكلم عن كسور الجسم. اتكلمت مثلا عن حاله من ضمن الحالات كان عنده كسر في فقرات العمود الفقري، فالطبيب طلب منه ان هو يفرد رجله ويتنيها كذا مره، ومن خلال رد الفعل ده قدر ان هو يحدد الشخص ده عنده مرض ايه بالظبط. في برديات كان عندنا كمان في البرديه دي كان عندنا حاله اسمها كسر في العظام بتاعت الراس، يعني الكسر واصل للعظام وشارخ الجمجمه.
طيب العلاج بتاعها ايه؟ اي حد هيقول لك ان العلاج بتاعها انك تربط له راسه. لا طبعا ما فيش الكلام ده، ما ينفعش تربط له راسه طالما عنده شرخ في الجمجمه. لازم اول حاجه تعملها هو ان تقعده في هدوء، هدوء هما كان تام. لهم طرق مختلفة في الوقت ده في العلاج، يعني ايوه تركيبات أدوية، سحر، زي ما قلتي كانوا أنا بشوف بيستخدموا. الجزء اللي فيه مشكلة ببتدي أعمل له حاجات زي رياضية، زي علاج طبيعي بس بالطرق الخاصة ايوه بالمصري القديم. وكانوا بيستخدموا كمان العقاقير الطبيه زي العسل، زي الدهون بتاعت الحيوانات والزيوت. دي في التركيبات الدوائية ولا؟ ايوه التركيبات سواء بقى بيشربها او بيحقن بيها المريض وهكذا. نعم. هستأذنك أميرة نخرج فاصل قصير ونرجع نستكمل حوارنا عن علم الطب عند المصري القديم، ولكن بعد الفاصل. رجعنا لكم مرة تانية مشاهدينا، ولا زلنا معاكم ونورت مصر. زي ما قلنا احنا وصلنا لمحطة علمية خاصة عند المصري القديم، وزي ما كنا بنتكلم عن تطور الطب وهذه المهنة الصعبة جدا اللي بدأت مع المصري القديم من فترة طويلة. زي ما قلت ان هي بدأت من القرن الثالث والثلاثين إلى غزو الفرس لمصر، ولكن تطورت هذه المهنة واقتصرت على فئات معينة، اقتصرت على فئة الأغنياء، وكانت بيتم تعليمها في المعابد وفي المدارس على يد المتخصصين في علم الطب. لكن المصري القديم أيضا كان ليه أكثر من يعني عمل كان بينتقل فيه أو بيعمله من بدايته، بحثا عن الغذاء، بحثا عن الماء، بحثا عن المسكن، عن الملبس. لكن بعد التطور ابتدى المصري القديم يتجه إلى أشياء مهمة جدا، واختلفت هذه الأشياء المعمارية من عصر لعصر آخر. لو تحدثنا عن بناؤه للمعابد، للمقابر، للنقوش الموجودة على الجدران في كل عصر، أكيد كانت كل عصر كانوا بيميزوا الأمراء والسلاطين وما قام بتشييد كل هذه المعابد والكتابة على الجدران زي ما شفنا. لكن في هذا التوقيت تحديدا أكيد كان بينتشر العديد من الأمراض المختلفة. لو ابتدينا في بداية عمل التماثيل أو النقوش أو الكتابة على الجدران، نتكلم على هذه الأمراض اللي كانت منتشرة، إلى أن طبعا في المومياوات كان في أمراض أيضا منتشرة، كمان فن التحنيط كانت في أمراض مختلفة. نتكلم على كل هذا. برحب بضيفتي مرة تانية الباحثة الأثرية أميرة محمد السيد. أهلا بيكي يا أميرة معانا. أهلا بيكي أميرة. هنروح للبداية بقى. المصري القديم لما ابتدى يشيد المعابد والمقابر، وفي المعابد دايما كنا بنجد النقوش والموجودة على الجدران اللي كانت بتخلد كل عصر أو بيتكتب عليها أشياء. دايما بنحاول من خلال المؤرخين معرفة كل هذه الكتابات الموجودة. لكن هنروح لموضوعنا الأساسي. أكيد كان في نتيجة النقوش والكلام ده أكيد كانوا بيتعرضوا للعديد من الأمراض، للكسور، للوقعات، للصدمات. كلمينا عن أهم هذه الأمراض وقت ما كانوا بينقشوا على المعابد وإزاي كانوا بيشخصوها وإزاي كانوا بيلجأوا للعلاج، وهل كان في طب في هذا التوقيت؟ هي جدران المعابد والمقابر مليانة نقوش ورسومات ومناظر كتير جدا بتتكلم عن الأمراض في مصر القديمة. يعني عندنا مثلا في مقبرة نخت اللي موجودة في طيبة هنلاقي فيه نقش أو منظر لواحد اسمه العازف الأعمى. كان واحد ماسك آلة موسيقية بيعزف عليها ولكن كان مصاب بالعمى. نعم. وهنلاحظ كمان في المنظر ده انه كان بيظهر لنا فيه ان العمى بيصاحب معاه ترهلات في الجسم وخصوصا في منطقة الجنبين. في نفس المنظر ده في منظر تاني لزوجة أمير بونت، دي كان عندها تقوس في ظهرها وكان عندها برضو ترهلات كتير في كتفها في رجلها ومناطق كتير في جسمها. طرق العلاج كانت ازاي او ازاي اكتشفوا ده؟ اكتشفوا الامراض دي اكتشفوها ازاي؟ الامراض ايه بالظبط؟ اللي هو التقوسات اللي قلتيها، يعني بتكلم على الامراض اللي ظهرت وقت النقوش على الجدران او الكتابه. يعني عرفوا منين ان دي عندها كده؟ من طريق من شكلها، هي كان الشكل عندها العام، تقوس ودي كانت ظهرت وقت ما ظاهر. هم كانوا بيكتبوا على الجدران او بينقشوا، دي الحاجات دي ظهرت في الوقت ده. ايوه كان عندها تقوس ظاهر جدا والمرض كان ظاهر عليها. والعازف الاعمى برضو كان عنده ترهلات كتير في جسمه كانت نتيجه للعمى اللي عنده وامراض كتير ظهرت. نعم. دي كانت طرق علاجها كانت بتكون ازاي؟ ايه بالظبط؟ الامراض اللي قلتيها كانت طرق التقوسات كانت علاجها ازاي في الوقت ده؟ وكانوا بيلجأوا لايه؟ نعم. كانوا يعني ما كانوش بيلجأوا لطرق علاج معين؟
لا اكيد كان في طرق علاج معينه، بس مش فاكره بصراحه كانت في برديه ايه. نعم. طيب لو اتكلمنا على المومياوات، ايه اهم الامراض اللي ظهرت للمومياوات في الوقت ده؟ يعني عندنا مثلا مومية سكن رع، الملك اللي كان بيحارب الهكسوس ومات خلال محاربته معاهم. كان خد ضربات أسلحة كتير في جمجمته فكسرت له الجمجمة بتاعته، ده واضح في الجمجمة بتاعته، عنده كسر كبير في الجمجمة وفي الجبهة كمان، رغم انه كان معروف باستراتيجيته العسكرية القوية جدا، ولكن كان عنده كسر في الجمجمة. هو ابنه أحمس برضو، أحمس الأول اللي انتصر على الهكسوس وكان معروف برضو بنفس الاستراتيجية القوية بتاعته، ولكن كان عنده في ركبته ما لقيناش التجويف بتاع المفصل بتاع الركبة، وكان عنده كمان كسور واضحة جدا في الركبة. كانوا بيلجأوا لايه بقى العلاج في الوقت ده؟ اكيد كان في تطور في الفترة دي. كان في بقى اللي هو العقاقير الطبية زي العسل، زي النباتات، كان في كانوا بيعملوا تركيبات مختلفة. ايوه مهم. على حسب بقى حالة الشخص اللي قدامهم. كانوا بيعرفوا ازاي انها نجحت في العلاج او الكلام ده يعني؟ وهم كانوا بيجربوا بقى تجربة ورا التانية، كانوا بيوصلوا لعلاج معين. ما الطب يعتبر بادئ من أول ما البشر استوطنوا الأرض، ما كانوا بيتعرضوا لأمراض كتير نتيجة للتطور الحضاري اللي كان بيحصل، فواحدة واحدة بدأوا يكتشفوا الطب ويظهر بقى بملامحه الطبيعية. تمام. سريعا، فن التحنيط المصري القديم كان بيلجأ ليه انه بيقوم بعمليه التحنيط بطرق مختلفه جدا لاعتقاده في البعث والخلود. هل كانت في امراض بتظهر في الوقت ده، وهل في علاقه ما بين التحنيط وما بين يعني البعث والخلود زي ما قلنا، التحنيط والامراض؟ هو الطب لان كان في، يعني اقصد ان في ادوات كتير جدا كان بيتم استخدامها، ملح معين، ادوات معينه، كان بيقوم يعني بفصل اجزاء معينه من الجسم في مكان، فكان أيوة. ليه تقنيات مختلفه في الوقت ده. كان اكيد هيكون في منتشر او انتشار امراض معينه. ايوه كان في امراض كتير منتشره، هو الطب منتشر من قبل التحنيط بكتير جدا. الامراض اللي موجوده عند التحنيط، ايه أيوة. اهم الامراض اللي انتشرت في التحنيط في وقت عمل التحنيط؟ كانت في امراض منتشره في الوقت ده والمصري القديم قام بتشخيصها او علاجها وقت تحنيط الموتى؟ هو التحنيط ما ساعدش الطب في انه يتقدم او انه يساعده في اي حاجه، لان التحنيط حاجه والتشريح حاجه تانية. فاحنا عشان نتقدم في الطب احنا محتاجين ان احنا نشرح الجثه اللي قدامنا دي، مش نحنطها. يعني التشريح ده اننا نمسك كل حته في الجسم نشرحها، نمسكها حته حته. نعم. دي ايه. بشكرك أميرة محمد السيد، الباحثة الأثرية، شكرا جزيلا لك. شكرا ليكي. مشاهدين لسه مكملين معاكم ونورت مصر، لكن هنروح معاكم لآخر محطة من محطات نورت مصر ولكن بعد الفاصل.